السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، سلموا على كاع الإخوة والأخوات. دونك بدون إطالة، كاين تكوين جديد دخل على مستوى المكتب تاعنا، مكتب الجيري اسيستونس. وهاد لا فورماسيون هادو التكوينات هادو كانوا مطلوبين بكثرة في الدومين تكنيك بالنسبة للمهاجرين، سواء كانوا شرعيين أو غير نظاميين. دونك بدون إطالة، يعني واش وصلني الآن لي فورماسيون يوصلونا، راح نحاول نعطيكم يعني فكرة عامة فقط، يعني واش المحتوى تاع لا فورماسيون هذه اللي يمكن لأي مهاجر باش يقدر يدير هاد التكوين. نعطيكم لمحة فقط على التكوينات اللي راح تكون مستقبلا في المكتب تاعنا، وكيفاش لي دار تاعها، شحال لي بري، دونك بصفة عامة. ومن بعد يعني لما يعني نشوفوا مع مركز التكوين هذا اذا قدر باش يعني يقدم لنا تسهيلات ولا يقدم لنا تخفيضات في الاثمان، باسكو نشوف في الكلي يعني لي فورماسيون سي ار بي شويه طالعين غاليين شويه بارابور للمهاجرين تاعنا، سواء كانوا شرعيين او غير شرعيين. دونك في هذه الحاله راح نبدا لكم وشنو هما لي فورماسيون. لي فورماسيون اللي راهم متواجدين اللي دخلوا يعني بداو يعني مرحله التسجيلات تاعهم. اولا لا فورماسيون في الدومين تاع لو شوفاج، دونك فيه العديد من لي فورماسيون، فيه بزاف لي تيب، فيه بزاف لي زوبسيون. كاين فورماسيون كذلك في الدومين تاع لا كليماتيزاسيون فروا اي فونتيلاسيون. في الدومين تاع لا بلومبري اللي كان بزاف الناس يتسائلوا عليه لمده سنتين، اول مره يفتحوا يعني التكوين هذا بالنسبه للمهاجرين. دونك في البلومبري كاين عده تخصصات كذلك، وكاين الدومين تاع ليليكتريسيتي. الوغ الانواع تاع الدبلومات اللي كاينين، اولا كاين دي فورماسيون ديبلومونت اللي يقدموا عليهم ديبلوم، وكاين دي فورماسيون اللي يقدم دي فورماسيون كاليفيونت معناتها يقدموا لك كاليفيكاسيون، وكاين دي فورماسيون اللي يعطوك عليها اتيستاسيون. يعني اقوى حاجه هما لي فورماسيون ديبلومون سي دي سي ار بي. نبداو اول فورماسيون اللي هي في الدومين تاع الشوفاج. دونك كاين الناس اهل الاختصاص لازم نملي عليكم شنو هما يعني هاد التخصصات اللي كاين في الدومين تاع الشوفاج، واهل الاختصاص في الدومين تاع الشوفاج راح يفهموا شنو نقول. دونك واش كاين في الدومين تاع الشوفاج؟ كاين فورماسيون سي ار بي انستالاتور تيرميك، اسمه فورماسيون ديبلومونت، لا ديري تاعها 65 يوم. كاين فورماسيون كالكول دي انستالاسيون دو شوفاج او شود، لا ديري تاعها 5 ايام، غادي يقدموا لك عليها ناتيستاسيون. كاين فورماسيون جيستيون دو ريسك لي à l'exploitation des réseaux sanitaires collectifs, surveillance du paramètre légionnel. هذه سي فورماسيون كاليفيونت. une formation كذلك اخرى الوغ هذه تاع لا جيستيون دي ريسك المده تاعها يوم واحد فقط. كاين فورماسيون توجور في الدومين تاع الشوفاج، électricité appliquée au chauffage et au sanitaire. لا فورماسيون اللي صادور يومين 2 جور يعطيك عليها الماتيستاسيون pour l'électricité appliquée. la dernière formation في الدومين تاع الشوفاج هي lecture de plan appliqué au génie climatique. اذا 1 2 3 4 5 تخصصات في الدومين تاع الشوفاج، منهم وحده سي ار بي. ابخي كاين دومين دوزيام اللي هو لا كليماتيزاسيون فروا و فونتيلاسيون، راه متوفر حاليا تكوينين. التكوين الاول في الدومين تاع لا كليماتيزاسيون فروا و فونتيلاسيون. التكوين الاول فيه سموه سيونس ابليكي او جيني كليماتيك اي سانيتير. التكوين هذا فيه يومين يعطوك عليها اون اتيستاسيون. وبالنسبه ليكتور دو بلان ابليكي او جيني كليماتيك، هذا التكوين الثاني في الدومين تاع لا كليماتيزاسيون فروا اي فونتيلاسيون. من بعد نروحو للتروازيام دومين اللي هو ترو دوموندي، سي لا بلومبري. الدومين تاع لا بلومبري الوغ فيه بليزيور. كاين بعض الامور اللي شويه مختصين يستعملوهم هنا بزاف، مي لو بلوز امبورطون في الدومين تاع لا بلومبري كاين سي ار بي انستالاتور سانيتير في عام واحد، هذه اسمها فورماسيون ديبلومونت، المده تاعها 65 يوم. وكاين ان سي ار بي انستالاتور سانيتير اون 2 ans على عامين، المده تاعها 130 يوم.
formation diplômante. Après, la troisième formation, devenir dépanneur en plomberie. C'est une formation qualifiante, avec la qualification. Après, il y a d'autres formations, des attestations. المدة تاعها تتراوح ما بين يومين إلى 3 أيام. على سبيل المثال نعطيكم le carnet sanitaire, élaboration et pilotage de sa mise en œuvre, des formations, électricité appliquée au chauffage et sanitaire, فيها يومين, sciences appliquées au génie climatique et sanitaire, فيها يومين, lecture de plans appliqués au génie climatique, فيها 3 jours, découverte du sanitaire, فيها 3 jours, conception des réseaux sanitaires, فيها 4 أيام, maintenance de la robinette sanitaire, فيها 3 أيام, aménagement et finition travaux connexes de la plomberie, فيها يومين. وفي الأخير soudure cuivre plombier pour réparation d'urgence. هذه هي الأغلبية اللي أنا ننصح بها الناس خاصة المهاجرين غير النظاميين. لا فورماسيون فيها 2 جور. مثلا ندخلوا التفاصيل تاعها هذه. مثلا لا فورماسيون 2 جور اللي بزاف الناس حطوها باسكو سي فورماسيون باش يقدر اي واحد يخدم بها لو ديباناج. الوغ نشوفوا لي ديتاي تاعها على سبيل المثال برك. فوالا نشوفوا الثمن تاعها. الوغ الثمن تاعها لا ديوري تاعها اولا هذه ديبانور بلومبي اي سودور دو كويفر فيها 14 ساعه يومين. لا بروشين سيسيون من 15 الى 16 ابريل، معناتها لو 15 الى 16 ابريل 2019. كاينه وحده برك في سنه 2019. طريف 570 اورو اور تاكس sans frais d'inscription, معناتها زائد لي فري دانسكريبسيون. ما حطيتش انا لي فري دانسكريبسيون شحال. ولي روبا 5 اورو بار جور. معناتها لا فورماسيون اللي تنقام 570 اورو اور تاكس بلا لي فري، معناتها زائد لي فري دانسكريبسيون. لازم يوميا تخلص 5 اورو بار جور. سي با اوبليغاتوار الناس اللي حابه تفطر داخل في لو سونتر في هاد اليومين تخلص 5 اورو بار جور، 5 اورو في اليوم. دونك كاينه سيسيون وحده هي لو 15 الى 16. شروط بصفه عامه على جميع لي فورماسيون هادو. نزيد لكم برك الاخرانيه الاخيره برك كانت باقيه في الدومين تاع الالكتريسيتي. فيها يومين الكتريسيتي ابليكي او شوفاج اي او سانيتير. هذه بالنسبه للالكتريسيتي هاد لا سبيسياليتي. اذا لي دومين اللي قلناهم الدومين تاع الالكتريسيتي فيها فورماسيون وحده. لا بلومبري فيها هكا لي دومين. كليماتيزاسيون فخوا فونتيلاسيون فيها 2 دومين. اي شوفاج فيها 5 دومين. بصفه عامه هاد ليكول سي با انفورماسيون ا ديستونس، معناتها ديرها مباشره النظري والتطبيقي ديرهم داخل المعهد. فيها شروط. من بين الشروط هي موجهه بوكو بلوس، يعني موجهه للناس المقيمين والناس اللي عندهم جنسيه فرنسيه.